أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله
يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله يا
جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع